السلام عليكم خوتي، كي راكم مدايرين؟ J'espère تكونوا bien، j'espère امسيتم bien واصبحتم bien والعائلة تاعكم راهم bien. الحمد لله خوتي، j'espère توحشتونا parce que حنا توحشناكم وتوحشنا باش نحكوا لكم. واليوم جبنا لكم واحد ال sujet، كاين بزاف اللي غادي يخافوا، على خاطرش كاين بزاف فيكم اللي غادي يلقوا الفوبيا تاعهم في هذا الفيديو، على خاطرش اليوم جينا نحكوا لكم على les phobies. شنو هما les phobies؟ هما حاجة اللي كيما نقولوا من الطبيعة تاعك تخاف منها. شغل حاجة psychologie تخاف منها، تستريسا منها كي تشوفها ولا كي تعيشها. وقبل ما نبدو في la vidéo، كيما مداري خوتي، normalement حفظتوا الدرس، صلوا على رسول الله صلى الله عليه وسلم. حاجة الزوجه، رانا 940 الف، باقي لنا غير 60 الف تما خوتي، vrai نقدو نلحقوها. ماذا بكم تلحقونا المليون abonnés قبل البداية تاع العام الجاي. Voilà خوت، ماذا بك انا تقول لهم هذاك تاع رانا 45,000. احنا رانا 45,000. الفوبيا الاولى خوتي اسمها alectorophobia، وما كنتش قاعد تقارعوا فيها. Alectorophobia هي الفوبيا من الدجاج، واحد كي يشوف دجاجه يخاف منها. Alectorophobia هي كلمة مركبة فيها alectoro و phobia. Alectoro هي كلمة يونانية جاية من كلمة alector واللي تعني الديك، وفوبيا جات من كلمة phobos واللي تعني الخوف. وكي واحد يسمع بلي كاين فوبيا تاع الدجاج، شغل تجيه bizarre، كيفاش نجم تخاف من الدجاج؟ اللي تعرفوا خوتي باللي واحد مين فيها الفوبيا ما ينجمش يتحكم في روحه، على باله باللي هو راه يخاف من حاجه، شغل العفسة اللي ما تخوفش، بصح هو ما ينجمش يتحكم في عقله وفي الحركة تاع الجسم تاعه. وين تتبان هذه الفوبيا؟ مين مولاها اللي مصاب به يشوف في دجاجه ولا غير يفكر في دجاجه، même كون يفكر في الدجاج تحكم هذه الفوبيا. وشي يصرى لهذا السيد؟ يخاف و stress يطلع له ويولي يرجف ويعرق، ونبضات القلب تاعه يزيدوا يطلعوا، وصدره يضيق ويولي ما ينجمش يتنهد à l'aise، تحكمه الدوخه. الفوبيا تاعنا الزوجة خوتي هي onomatophobia، بالك كاين بزاف يكونوا سامعين بها. وهذه الفوبيا هي الرهاب من الكلمات، الخوف من الكلمات. على بالي بالك هذه غادي تجيكم bizarre خوتي، بصح لازم تعرفوا باللي اللي يكون مريض ولا فيه onomatophobia عنده واحد الكلمات معينين واسماء معينين. غادي نعطيكم مثال باش تفهموا غاية. Par exemple الكلمة تاع باب، نقولوا انا لو كان جيت مريض بال onomatophobia والكلمة تاع باب هي اللي تقلقني، كل ما نسمع باب ولا نخمم في كلمة باب نولي نعرق ونولي نرجف. تما خوتي لازم تفهموا بلي كاين ناس مرض كلمات، تما كون تقول له هذيك الكلمة ويكون حداك يولي يرجف، ينوض ويروح ما يقعدش كاع معاك. وهذه onomatophobia قد تجي من الوراثه، تما من بوك وجدك وكاع، و même temps تجي من المحيط اللي راك عايش فيه. والفوبيا الثالثة هي pogonophobia. Pogono شا معناتها؟ Pogono باليونانيه معناتها اللحية، وهذه الفوبيا هي الخوف من اللحية، تما واحد يخاف من انسان عنده لحية. تما كون راك مقابلنا دروك خويا اللي مريض بهذا المرض تروح ما تفرج. والناس اللي يعانوا من هذا المرض كيما نقولوا حنا يخافوا بزاف من اللحية، و surtout اللحية تاعهم، سما غير تنوض شوية يرازوها. وكيما نقولوا حنا هذه الفوبيا غابنتهم بزاف في حياتهم، وانتم بالك تبان لكم شكلها بصح ولا هي فوبيا حقيقية وتضر بزاف اللي مصاب به. وهذه الفوبيا شاد دير كيما قلنا لكم في الفوبيا الاولى، سما stress، نبضات القلب تزيد، دوخه، والصوالح الاخرين اللي يجوا معاهم. واكبر مشكل اللي يعانوا منه هاد الناس هما في الخدمة تاعهم، surtout الا كانت الخدمة تاعهم كيما نقولوا interagir مع ناس واحد اخرين. سما لو كان يتعاملوا مع ناس واحد اخرين، كيما نقولوا واحد يخدم في كاس بيطار ولا ويجي عنده واحد عنده لحية، شي يدير؟ يداويه ولا يخليه يموت؟ Donc voilà خوتي، هذه كانت الفوبيا الثالثة. الفوبيا الرابعة خوتي arithmophobia، هي الفوبيا ولا الخوف من الارقام خوتي. وهذه الفوبيا فيها زوج انواع خوتي، فيها النوع الاول اللي هو يخاف من كاع الارقام، والنوع الزوج يخاف من الارقام معينين. النوع الاول هو الناس اللي يخافوا من كاع الارقام. بالك كي رانا نحكوا لكم هكا تبالكم باللي شكلها وتولوا تضحكوا ولا تبالكم ما كان والو، هذه راهم يشكلوا علينا. لازم تعرفوا خوتي باللي هذه حاجة كاينه منها و grave، parce que لازم تعرف باللي اللي فيه هذه الفوبيا تخاف من كاع الارقام، ما عندهاش حياة مهنية، ما يقدش يقرا رياضيات وما يقدش يتعلم وما يقدش يخدم. تما ماشي حاجة سهلة خوتي، غير يشوف رقم يولي يرجف ويولي يعرق، تما même دراهم ما يقدش يحسبهم. ودروك نروحوا للخوف من واحد الارقام معينة، شغل ماشي كاع الارقام. كيما par exemple في اسيا، في الصين والفلبين وكاع والجابون، كاين بزاف اللي خافوا من رقم 4 وتجيهم فوبيا منها. علاش؟ لخاطرش في العادات تاعهم والتقاليد رقم 4 اللغة تاعهم يشبه لكلمة الموت، على بها déjà يخافوا منه. تما على بها الساعة كنت نقول لكم باللي عندها علاقة بالمحيط اللي تكون عايش فيه. وفي نفس الوقت كي نقولوا ارقام معينة، كاين واحد الفوبيا عندها اسم للناس اللي خافوا من رقم 666، رقم الشيطان، وسموها hexakosioy، hexakonta، hexaphobie. خوتي هذا كاع الاسم تاعها، الناس اللي خافوا من رقم 666 ولا 666 اللي هو رقم الشيطان. وحاجه واحدة اخرى خوتي، كي قلنا لكم على الاسيويين لازم تعرفوا باللي كانت كاينه واحد الدراسة في 2001 اثبتت انه اكثر من 27% الصينيين ولا الاسيويين اللي عايشين في امريكا ماتوا في يوم 4 من اي شهر كان في العام. وكيش ماتوا؟ ماتوا نوبه قلبية. لازم تعرفوا باللي من كثرة اللي كانوا خايفين من رقم 4، تما كل شهر كيجي ال quatre من هذيك la date، par exemple 4. 4 جونفي، 4 فيفري، 4 مارس، يخافوا منه بزاف ويخافوا لا يموتوا من كثرة هذاك الضغط النفسي، قلبهم يحبس. خوتي، الفوبيا اللي فاتت الا بانت لكم بلي الاسم تاعها طويل بزاف، كاين فوبيا واحدة اخرى اللي الاسم تاعها طويل، vraiment طويل بالبزاف، واللي هي hippopotomonstrosesquipedalaliophobia. وهذه الفوبيا تاعش؟ تاع الخوف من الكلمات الطوال. ولا داروها طويلة même هي. تسمى واحد يخاف من الكلمة الطوال غادي يخاف تاني من الاسم تاع الفوبيا تاعه. الفوبيا اللي موراها سموها spectrophobia، وهذه الفوبيا تاعش؟ هي الفوبيا من الاشباح، ولا كيما نقولوا حنا الروح هكا، هذوك اللي شغل ال fantôme هذاك اللي نشوفوه في الميكي يتمشى جاي ابيض كي ويتمشى. وهاد الناس يخافوا يروحوا للغابات وحدهم، خاطر يقول لك بلي الغابات فيها les fantômes بزاف ولا الاشباح، ويخافوا تاني من الديار الخاويين، ويخافوا surtout من الظلمه. كيما نقولوا حنا من يطفوا الضوء يلق لهم يروحوا يجروا باش يدخلوا في بلاصتهم. على بالي كاين بزاف واحدين منكم كيما هكا. فوبيا واحدة اخرى خوتي يسموها ablutophobia. شا هي هذه ablutophobia؟ هي الخوف من الاستحمام، من الدوش. وهذا البنادم اللي تحكمه هذه الفوبيا، الله يبعدها علينا ان شاء الله، شغل تولي تخاف من الاستحمام والتنظيف وكاع الانواع تاع الغسيل. وصاحبنا اللي راح داير هنا خوتي لازم تعرفوا بلي عنده فوبيا العكس تاع هذه، هذا كاع ما يستحمش، هذا العكس، نقطة تكون فيه رو يدوش. وكاين فوبيا واحدة اخرى اللي بزاف ناس عندهم هذه الفوبيا، شغل هذه الفوبيا من اكثر les phobias اللي تنجم تلقاها عند الناس، واللي هي phonophobia. وهذه الفوبيا هي مولاها كيما نقولوا حنا ما ينجمش الحس بزاف، تسمى من يكون كاين الضجيج بزاف ولا حس اللي ما يكونش يقارع فيه، تسمى يكون قاعد حتى يجي حس كيما نقولوا حنا يخلعه، ولا تسمى même هذاك الحس اللي ما يكونش fort وما يخلعش، بصح هو تكون عنده فوبيا منها. تسمى هذا السيد ما يقدش يحضر عراس نتاع الدوش. وكاين انواع واحدة اخرى تاع فوبيا خوتي شوية تخوف، انا واحد من الناس بالك عندي شوية les phobies من هادو، كيما فوبيا المرتفعات، acrophobia، كيما نقولوا بنادم اللي يطلع فوق جبل ولا يحكمه ال vertige، هذاك ال vertige هو acrophobia خويا، تسمى ماشي حاجة normale. ولا فوبيا تاع الاماكن المغلقة، claustrophobia، كيما نقولوا كنا نحطوك في بيت ويبلعوا غير هذيك البيت ويبلعوا الطاقة، صاي تولي ترجف وتولي تعرق وما توليش à l'aise. وكاين zoophobia، هي الخوف من الحيوانات، الحمد لله هذه ما عندناش، شي تحط لي صباع قدامي وتقول لي ما عندك صح شا ولا zoophobia، القطوطه يخاف منهم. وكاين خوتي فوبيا واحدة اخرى واللي هي انا malheureusement فيا، وراني sûr بلي كاين بزاف ناس اللي فيكم، غادي نقول لكم التصويره باش نتاكدوا، واللي هي trypophobia. Trypophobia شنو معناتها؟ Voilà، الا فيكم خوتي غير سمحونا، لا غالب انا وانتوما كيف كيف. وكاين تاني واحد les phobies اللي جايين يضحكوا، شغل كي تسمع bizarre، كيما bananophobia، وهي الخوف باينة ماش من البنان. كاين واحد اخرى خوتي اسمها phobophobia، شغل يخاف لو كان تحكمه فوبيا، تسمى يخاف من les phobies. انا تبان لي هذا راه زايد على روحه زعما. Donc خوتي voilà، راه كملت la vidéo تاعنا تاع اليوم، j'espère لقيتوا la phobie تاعكم في هذا الفيديو، الا لقيتوها سمحوا لنا زعما لا غالب. و en même temps خوتي بغيت نقول لكم بلي هذا الفيديو ماذا بيا تلحق les j'aime ال maximum كيما jamais شفناه. وحاجه واحدة اخرى خوتي، قولوا لنا في les commentaires les phobies تاعكم، باغيين نستكشفوا les phobies جدد، بالك نتوما فيكم صوالح كاع جدد ما شفناهم. انا تبان لي عندهم فوبي تاع قادة وميلود ما يحطوش فيديو. C'est vrai، اللي عنده هاد الفوبي يكتبها لنا. قادة وميلودوفوبيا. تهلاو في روحكم خوتي، نتلاقاو منا على يومين ولا 4 سنين كيما مداري.